حسب ما وردنا وحسب ما يقال في الكواليس انه فما خليه لمتابعه اللاعبين في اوروبا المحترفين. بكي نجم يكون قيس اليعقوبي على راس الخليه هذه، ومتواجد فيها هو عثمان النجار لمتابعه لاعبي المنتخب الوطني التونسي. يعني قيس اليعقوبي نجم يبقى في الخليه هذه بيدها زايده كان يخدم فيها بالله كيف عامل خليه باش تلون معناها راهو ما ثماش حاجات بارزه. الحاجه البارزه تظهر ما غير ما تعمل خليه. دياز الناس تعرف دياز المغرب عايد دياز لاعب دياز. عندك دياز انت تونسي اي مو بكي فما دور اخر هو اقناع اللاعبين هذوما بتمثيل المنتخب الوطني التونسي على حساب منتخبات اوروبيه دو دي بي ناسيونو مزدوجين جنسيا. اني نعمل ريستركتوراسيون دو مون فوتبول تو يخرجوا الملاعبيه. وطول اعمارنا ليكيب ناسيونال قد ما كان فيها اقل ملاعبيه من اللي ينشطوا لبرا قد ما كانت انجح. تو فما استراتيجيه كامله الجزائر والمغرب عاملين هكاكا مثلا سورتو المغرب عندها ملاعبيه عندهم من النضج والتكوين والمستوى العالي اللي لعبوا فيه. ما يخول لهم انه سيونس دونترينمون تصير بالتابلو مع الانترونور واش باش تعملوا ترينيو وحدهم لانه عندهم النضج الكافي. انت ما عندكش. عندك دي جوار تري مويان يلعبوا في اوروبا تو مثلا الياس سخيري مويان الياس سخيري مويان متوسط الياس سخيري الياس سخيري علاش ما عندهاش النجاعه الكافيه سيرتو السنوات ما نعرفش شنو مشكلته انا الياس سخيري انا ما فهمتش مشكلة الانتجراسيون نرجع لها. المنتخب المغربي يفوز على ليسوتو 7-0. دياز يسجل تريبلي. احصائيات ابراهيم دياز مع منتخب المغرب شنو الاحصائيات خالد؟ شنو الارقام اللي تخص ابراهيم دياز في مباراة ليسوتو تريبلي، في مباراة الجابون دوبلي ضد ليسوتو سجل هدف، ضد الجابون سجل هدف، اسيست ضد الكونغو واسيست ضد زامبيا. هذه تصفيات كأس افريقيا للامم. ابراهيم دياز لاعب هدف استنى عاد باش نعطيك. لاعب ابراهيم دياز لاعب منتخب المغرب وريال مدريد في 8 مباريات مع المنتخب، عنده 9 مساهمات بين اهداف واسيست. هذه ارقام ابراهيم دياز لاعب ريال مدريد اللي البارح سجل تريبلي. ويفدلك ابراهيم دياز تحس معناها اهداف جميله باليمين باليسار. شو نقول لك شفت المنتخب المغربي كي تشوف الاسامي ديما نعاود نقولها يفجعوا. المنتخب المغربي تقارنوا توا مع البرتغال مع كرواتيا مع فرنسا. هو ربح البرتغال وربح اسبانيا نذكر. اي مش من فراغ انه وصل دومي فينال في الكوب دي موند 2022 في قطر. عنده ملاعبيه يلعبوا في لو نيفو، القيمه التسويقيه نتاعهم كبيره برشا. ظهر لي كان الذاكره نتاعي في التصفيات هذه مسجل 25 هدف. خلينا نقول لك قداش مسجل في التصفيات هذه. سجل 26 هدف 34 هدف في اخر 8 مباريات، 8 انتصارات، 5 منهم دون قبول اي هدف. ربح ليسوتو 7، ربح الجابون 5، ربح سنترافريك 4، ربح سنترافريك 5، ليسوتو 1، الجابون 4. ضد الكونغو في تصفيات المونديال 6-0، وربح زامبيا 2-1. ارقام مرعبه بكي. وانا الوالد ديما يقول لي حاجه، يقول لي نحن ماناش في فورمه ونربحوا المغرب نربحوا الجزائر رغم انهم خير منا، لكن المره هذه موازين القوى بعيده برشا على بعض. المغرب تعيش فتره زاهيه وانا راني ضد اللي